ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا جدا جدا. بصوا بقى، يعني في البدايه كده هنبدا تحدي مع بعض. هنعمل ايه بقى؟ ان احنا مش هنحط ميك اب خالص لمده اسبوع. يعني النهارده الاربع، يعني الاربع الجاي هقول لكم انا استمريت على كده ولا لا، وانتوا هتقولوا لي عملتوا كده ولا لا. واللي هتعمل او هتشترك معايا في التحدي تكتب لي تحت في الكومنتات، ونشوف بقى مين هيكسب التحدي فينا. بص بقى ليه؟ لان في ناس معتمده دايما اكتر ان هي بتنزل الصبح لازم ميك اب. لا، حق شرط اساسي ميك اب. طب ما هيجي في وقت كده وبشرتك بتبقى اللي هي تعبانه كده ومرهقه، ما هو من كتر الميك اب. الميك اب على فكره مش حاجه حلوه. فانا النهارده صحيت عملت السكين كير بتاعي، وحطيت صن بلوك، وحطيت هنا تنت بس، وحطيت عارفين الليب اويل اللي هو بتاع الالوفيرا اللي بيدي لون، اللي هو اللون ده. هو ده كده بالظبط، ده اللي انا حطيته. ما حطيتش كونسيلر. انا تانية رموشي اهو، مفيش اي مسكرة. بص مفيش اي اهو، مفيش اي حاجة. بصوا، فده انا قلت لازم نبدا التحدي ده. فقلت ليه ما ابداش معاكم، يعني بما انكم عيلتي التانية واصحابي واخواتي مش بعض ونعمل الحوار ده. فهنبدا بقى من النهارده، والنهارده اول يوم، وكل فيديو كل بدايه فيديو هفكركم بالتحدي بتاعنا لمده اسبوع. يعني الاربع الجاي هنكون خلصنا اول اسبوع في التحدي، ونشوف النتيجه بتاعت بشرتنا حلوه ولا وحشه، حصل فرق ولا لا، وكل واحده هتحكي لي اللي حصل معاها. فخلينا بقى نبدا بقى الفيديو بتاع النهارده. جمعت لكم افضل منتجات للشعر، وهرجع اشتريها تاني ولا لا، وايه الحلو وايه الوحش، والاسعار، والدنيا بقت عامله ازاي. قبل ما نبتدي الفيديو ما تنسيش تعملي لايك والشير والكومنت بتاعك الحلو، هاتي حاجه تشربيها، وتابعيني على انستجرام وعلى تيك توك. وخلينا نبتدي. اول حاجه عايزه اذكرها معانا وهي الليف ان بتاع بلانكي. بصوا بقى، ده تحفه بجد. لو انت عندك ابنك او بنتك شعرهم كيرلي او شعرهم ستريت بس هايش، اولا ده بيهدي الهيشان جدا. انا عايزه اوريكم القوام بتاعه، استنوا، عشان هو بجد تحفه. بصوا القوام، اولا كريمي ومتوسط، مش تقيل ولا خفيف، يعني هو في المتوسط، ودي حاجه بتبقى كويسه جدا. فالليف ان ده انا كنت جايباه ب 100 جنيه في العرض، لو بره العرض هتلاقيه بسعر ب 250 جنيه. فالليف ان ده انا اكيد هرجع اشتريه تاني، لان هو بجد تحفه. اولا خلى شعري فيه ديفينيشن عالي جدا، مترطب قوي، وشعري فضل قاعد اسبوع كامل هاش حاجات بسيطه، فدي حاجه حلوه جدا. طبعا ده لما يخلص اتمنى الاقيه في نفس السعر، لان انا هجيبه تاني لان هو بجد تحفه. طيب عايزين ليف ان تاني، بس بقى ما ينفعش خالص للاطفال لان هو بيبقى قوامه اتقل شويه. وهو الليف ان بتاع بوبانا، اللي هو ده بوبانا مطلعه كذا لاين منه، بس انا جبت بتاع جوز الهند. ده خالي من السلفيت والسيليكون والبارابين، وحجمه 200 مللي، وسعره كان ب 85 ل 95 جنيه، مش فاكره بصراحه سعره بالظبط. بس لو رحتوا عند اوكازيون وجبتوه هتلاقوه بالسعر ال 75 جنيه، يعني سعره اقل بكتير. فليف ان انا عايزه اوريكم القوام بتاعي. حطيت كتير بس يعني فداكم. بصوا، هو برضه يا جدعان هو مش تقيل، بس شايفين لا، يعني هو اتقل شويه من بتاع بلانكي. بصوا يعني، وريحته بقى بجد لا، جوز هند وحلو قوي. فالليف ان ده اول ما يخلص انا اكيد هرجع اشتريه تاني، لان هو برضه بيدي ديفينيشن للشعر، وبيظبط الشعر، بيديله هايدريشن حلو قوي، وكمان بيسيبوا فيه لمعه كده. عارفين اللمعه الحلوه قوي اللي هي اللمعه الصحيه دي، هما بيسيبوها قوي في الشعر. فبجد دي حاجه حلوه طبعا، بغض النظر عن شعري. انا شعري خلاص هو كده جاب اخره، اللي هو خلاص هو عايز كده يتغسل. وطبعا هشارك معاكم الفيديو ده، لازم كده هصوره، بس ده اللي هياخد وقت شويه، مش هينزل يعني الايام دي. بعد كده بقى الحمام الكريم بتاع بايو سوفت، ده اللي هو لسه جديد، عايزه اوريه لكم. ده اللي هو لسه جديد اصلا، يعني انا جربته واستخدمته مره اصلا. ده اللي هو بالافوكادو. بصوا تحفه، حجمه كبير قوي. الحجم ده اكيد 500 جرام. بصوا خطير في ترطيب الشعر، وبالذات بصوا بقى يا جدعان، انا بقيت احب اكتر بقى بجد الافوكادو، بحب جوز الهند، وبحب الارجان. بجد التلاتة دول احلى من بعض، بجد ده خطير. بصوا هو ده شكله اهو، لحد عايز ياخده سكرين شوت. ده الحمام الكريم بتاع بايو سوفت. بكام؟ سعره ب 80 جنيه، اخر مره جايباه سعره ب 80 جنيه. ودي بجد حاجه كويسه جدا، ان هو اصلا انا حاسه ان سعره هيعدي ال 100. بس بجد الحقوا ان انتوا تجيبوا منه، لان هو بجد خطير. ولو لقيتوه بسعر اقل هاتوا خزنوا منه، بجد هو مش هيحصل له اي حاجه. بجد ده من احلى انواع الحمام الكريم اللي انا جربتها. ليه بقى؟ لان هو بيرطب الشعر قوي، بتحس انه بيرمم كده الشعرايه كويس جدا،
وبيحس ان هو بيغلف الشعرايه، اللي هو بتقعد لمده اسبوع شعرك لسه زي ما هو مهاش. لو تلاحظوا ان انا شعري بصوا، هو طبعا الكيرلي بقت شكلها مش حلو بس مفيش هيشان اوفر، فاهمين؟ اللي هو مفيش الهيشان الاوفر. انا بقى على قد ما بقدر بحاول ان انا اقضي على الهيشان، وهنتكلم في الفيديو مخصوص خالص عن الهيشان والحاجات دي. فالحمام الكريم حاجه اساسيه في الصيف، لان الصيف رطوبه والجو حر وعرق، فشعرنا بيهيج بسرعه، فده لازم يكون معانا في الصيف. طب بعد كده بقى الحمام الكريم بتاع الو ايفا، لو انت مفيش الامكانيه تجيبي بتاع بايو سوفت، هاتي ده البديل الارخص بتاع بايو سوفت، بجد تحفه. والحجم بتاعه 200 مللي على ما اعتقد، ده 200، المفروض ان هو 200 يعني. المهم ان هو قوامه حلو قوي، قوامه تقيل قوي، وبيرطب الشعر وبيسلكها بكل سلاسه، واحلى 37 جنيه هتدفعيها في حياتك. وغير كده ان اوكازيون، انا اصلا بجيبه من اوكازيون على طول، وغير كده اصلا اوكازيون ساعات بيعمل عروض، فانت ممكن تجيبيه ب 20 جنيه. فده هيبقى حاجه حلوه جدا، لو جبتيه ب 20 جنيه هاتي منه 3 4 وخليهم عندك، لان هو بجد هتشربيه من كتر حلاوته. لان هو بيرطب حلو جدا. في منه تقريبا 3 انواع بالصبار وبروتينات الحرير، وفي نوع تاني كده تقريبا يعني. تعالوا بقى اكلمكم شويه عن الشامبو والبلسم بتاع رو افريكان. طبعا هتقولي لي دول غاليين، هقول لكم الاثنين مع بعض تقريبا في حدود ال 200 وشويه، 240 يا 260 على حسب يعني. اصلا بقالي فتره ما دخلتش على الويب سايت بتاعهم، فمش فاكره سعرهم، بس لو دخلت هبقول لكم سعرهم. المهم ان هم احلى حاجه جربتها، تمام. وطبعا في بدائل ليهم. المهم ان الشامبو بينظف حلو قوي، رغم ان هو خالي من السلفيت والبارابين والسيليكون، وما فيهوش اي الوان صناعيه، بس بينظف فروه راسه، بيرغي حلو جدا. لان معروفه ان المنتج اللي ما فيهوش سلفيت او سيليكون مش بيرغي، لكن ده بيرغي حلو قوي، لان هو بجد خطير. تعالوا بقى اقول لكم كده على المكونات اللي فيه. بصوا بقى، فيه فيتامين اي، وفيه جوجوبا اويل، وفي بنسينول، وفي ارجان اويل، ومفهوش اي سلفيت فري وصوديوم فري. بصوا بجد خطير، حجم ده 300 مللي. وبرده هكذا البلسم من نفس اللاين، البلسم حلو قوي، بس الفكره في البامب بتاعتهم مش بتطلع كتير يعني، بفضل اضغط عليها كذا مره عشان يعني اخد الكميه المناسبه. الاثنين حلوين جدا. وطبعا انا ليا ديسكاونت كود في رو افريكان، تقدروا تستخدموها، سيبوا لكم على السكرين، هيديكوا خصم 10% على اي اوردر هتطلبوه. لو حد جرب حاجه من رو افريكان يكتبوا لي تحت في الكومنتات، ولو حابين نجرب حاجه من رو افريكان جديده ممكن برضو تكتبوا لي تحت في الكومنتات. فالمهم ده من احلى الحاجات اللي انا جربتها. عايزه شامبو فيه سلفيت او سيليكون، وهنتكلم في الموضوع ده في فيديو تاني، وانتوا اصلا الفيديو ده برضو طالبينه، هو الشامبو بتاع لوريال. بصوا بقى، في ناس كتير مختلفين في الاراء، ناس بتقول حلو وبيرطب وبيظبط الشعر وبينظف حلو جدا، وفي ناس بتقول مش بيرطب وبيهيش الشعر وبيحصل جفاف لفروه الراس. طب انا من انهي راي؟ انا من الناس اللي بترطب شعر، تحفه، انا بالنسبه لي بجد خطير. طيب بصوا بقى، ده الحجم اللي هو ال 200 مللي بالسعر 50 جنيه. بصوا استخدمت قد ايه منه بجد يا جدعان، ولسه فاضل. بجد من احلى الحاجات بجد اللي هي بتنظف فروه الراس. لما باجي اعمل حمام زيت ببقى محتاجه حاجه فيها سلفيت وصوديوم وبارابين عشان ينظف فروه الراس، فده الوقت الوحيد اللي انا بلجا فيه لبتاع لوريال، لان هو بينظف فروه الراس حلو قوي. فده بالنسبه لي انا اكيد هرجع اشتريه تاني، وعمري ما هبطله، لان هو بجد من احلى الحاجات اللي انا جربتها، وبيريح شعري جدا، وبينظف فروه الراس لو انا حاطه زيت على شعري. دي احلى حاجه بقى، ان هو بينظف فعلا قوي. فده بالنسبه لي حاجه اساسيه كده في الروتين الشعري، عشان لما باجي اعمل حمام زيت لازم استخدم ده. بعد كده بقى الشامبو بتاع ديفول، الحجم اللي هو ال 300 مللي، ده بزبده الشيا وعندهم بالارجان. بصوا بقى دول تحفه. لو انت عندك ابنك او بنتك جربتي كل المنتجات ومش نافع معاهم، بصي بقى ديفول بترطب وبتهدي من الهيشان، وعمره ما بينشف فروه الراس خالص، خالي من السلفيت والبارابين والصوديوم، لان هو في الاصل منتج للاطفال مش منتج للكبار، بس عادي الكبار يستخدموه. المهم بجد ده من احلى الحاجات اللي انا جربتها. فانا لو انتم مجربينه اكتبوا لي رايكم في الكومنتات. الشامبو بينضف فروه الراس حلو جدا، وبيسيبها مترطبه، عمره ما هيش شعري، بجد من احلى الحاجات اللي انا جربتها. وغير كده بقى البلسم بقى بتاعهم ده بقى اللي تحفه بجد في ترطيب الشعر، ملمسه كده حلو يعني، مش خفيف ولا تقيل، في المتوسط، بس بجد من احلى الحاجات اللي بترطب الشعر حلو جدا. اول ما بحطه بحس ان شعري خلاص بقى سلس وسلك، وبعرف اسلكه حلو جدا، لان انا شعري ما بيتسلكش كده، شعر الكيرلي بالذات ما يتسلكش كده، لازم اسلكه وانا حاطه عليه البلسم او الحمام الكريم، ده حاجه كده بالنسبه لي اساسيه.
وبس كده وصلنا لنهايه الفيديو. لو عجبكم اكتبوا لي تحت في الكومنتات، وما تنسوش التحدي بتاعنا وهسأل عليكم، واكتبوا لي بقى اللي عايز يشترك معانا في التحدي. ولو انتم مجربين حاجه من المنتجات دي برضو اكتبوا لي تحت في الكومنتات، واشوفكم على خير في الفيديو الجاي. باي باي.